طرق الوقاية من الأفكار الانتحارية. بعد أن قرأنا كثيرا من القصص حول أشخاص أرادوا إنهاء حياتهم، ونسبة كبيرة منهم تراجعت عن التنفيذ، وأيضا بعدما تعرفنا على الاضطرابات التي قد تكون سببا في هذه الميول والأفكار، وذكرنا الطرق المختلفة لعلاج هذه الاضطرابات، تأتي هنا الحكمة الشهيرة: الوقاية خير من العلاج. ولكي نقي أنفسنا وأحباءنا من الأفكار الانتحارية لا بد من اتباع بعض الطرق، ولكننا ابتداء نتساءل عن طرق الانتحار وعن أهم أسباب الانتحار علميا. تتعدد طرق الانتحار. نشرت دراسة مهمة في سبتمبر عام 2008 بالنشرة الدورية لمنظمة الصحة العالمية، كانت نتاج عمل مجموعة من الباحثين منهم ميتشل وايس، ماتيس بوب، فيليكس جوتسفيلر وآخرون، واستهدفت تحديدا أكثر وسائل الانتحار شيوعا في العالم. واعتمد الباحثون على قاعدة بيانات حالات الوفاة المسجلة في منظمة الصحة العالمية، والتي مصدرها بالطبع المعلومات الواردة من دول العالم المختلفة. وتعد النتائج الصادرة عن تلك الدراسة حول طرق الانتحار دعما مهما لوضع الاستراتيجيات وبرامج الوقاية من الانتحار، دليلا تضعه منظمة الصحة العالمية لتسترشد به كافة الدول. فإدراكنا للوسائل المستخدمة والأنماط الشائعة لارتكاب الانتحار وتفاوتها بين البلدان والأقاليم المختلفة يساهم على الأقل في الانتباه لمصادر الخطر حول ذوي الميول الانتحارية. جاءت النتائج متفاوتة بالفعل حسب الإقليم والثقافة السائدة، فاحتل الانتحار بالمبيدات الحشرية السامة المرتبة الأولى بين وسائل الموت في بلدان شرق آسيا وفي بلدان أمريكا اللاتينية، بينما فضل أكثرية المنتحرين في بريطانيا وبلدان شمال أوروبا إنهاء حياتهم بالأدوية والجرعات الكبيرة منها. أما بلدان شرق أوروبا فيبدو أن الحكم الشيوعي القاسي الشمولي لم يرحل دون أن يترك آثارا لقسوته وصلابته في النفوس، فاختار مواطنو تلك الدول الشنق وسيلة شائعة ومفضلة للانتحار. ونتيجة لسهولة امتلاك السلاح الناري في الولايات المتحدة وما نراه من حوادث إطلاق النار العشوائي في المدارس والتجمعات، يلجأ المنتحرون بسهولة للأسلحة النارية الشائع استخدامها ليطلقوا النار على أنفسهم. أما البلدان النشيطة الحافلة بناطحات السحاب لضيق مساحتها مثل هونج كونج فقد قفز إلى الصدارة بين جميع الوسائل القفز من الأماكن المرتفعة. لهذا فإن استنتاج الوسائل التي يلجأ إليها المنتحرون في كل مجتمع ليس عسيرا، يكفي أن تعرف ما يسود بين أبناء هذا المجتمع من ثقافة لتخمن الوسيلة التي يجب إبعاد المهدد بالانتحار عنها، لأنها أول ما يقفز إلى ذهنه من وسائل لقتل نفسه. ومثلا فهذه أكثر ما شاع في بيئتنا المحلية في مصر. في السجون مثلا يسود لجوء المساجين لإخفاء شفرات حادة بين طيات ملابسهم أو خلف أسنانهم أحيانا. وبالطبع إذا راودت سجين ما أفكار انتحارية فستكون الوسيلة المثلى هي امتلاك شفرة حادة خلسة ثم قطع شرايين يديه. والشاهد هنا هو شيوع استخدام السلاح الأبيض بين أبناء الطبقات الشعبية كوسيلة دفاع عن النفس أو اعتداء على الآخرين كذلك، وبالتالي صار السلاح الأبيض وسيلة شائعة قريبة إلى الذهن للانتحار. الإضراب عن الطعام وسيلة للانتحار بالامتناع عن فعل وليس بالفعل، وهي الوسيلة التي غالبا ما لا تكتمل، والتي تهدف دائما إلى لفت الانتباه وكسب التعاطف لقضية ما وليس لإنهاء الحياة بالفعل.
في القرى والمراكز الريفية تكاد حبوب الغلة السامة التي تنتمي إلى فئة المبيدات أن تكون هي الوسيلة المعتمدة للتخلص من الحياة، فلا تمر بضعة أيام حتى نطالع في الوسائل الإخبارية قصة حزينة عن تخلص فتاة أو شاب من الحياة بابتلاع حبة غلة، ولا ينجو من سم تلك الحبة الشريرة أحد تقريبا، وتبلغ نسبة الانتحار بالمبيدات عالميا 20% من الحالات وفقا لإحصائيات منظمة الصحة العالمية. إشعال النار في النفس وهي الوسيلة المفضلة للنساء في البيئات الفقيرة، سكب الجاز على الجسد والبحث عن عود الكبريت، القفز من أماكن مرتفعة أصبح وسيلة موجودة بطريقة أكثر شيوعًا من الماضي بين الطبقات الأعلى من حيث المستوى الاجتماعي، وارتبط ذلك بتسارع التوسع الرأسي وتشييد الأبراج العالية، فلم يعد برج القاهرة وحده هو الرمز الذي يسارع إليه المنتحرون لإلقاء أنفسهم، بل صارت هناك آلاف الأبراج السكنية الصالحة لذلك. وتحققت بذلك كلمات الأغنية الشامية الشهيرة ومن الشباك لرميلك حالي، إلقاء المنتحر نفسه أمام عجلات مترو الأنفاق يعد تطورا طبيعيا للعبارة الشعبية الشائعة أرميلك نفسي أمام أتوبيس. الآن أصبح إلقاء النفس من رصيف مترو الأنفاق أكثر سهولة وضمانا للموت. كما نظم الشعراء الأغاني للنيل وارتبط النهر الخالد في أذهان المصريين بأنه واهب الحياة، فقد ألقى العديد من المنتحرين أنفسهم فيه على مر العصور ليصير سالب الحياة كذلك. ألقى الكثيرون أنفسهم من فوق الكباري ليغرقوا في مياه النهر الثقيلة، ويحتل الغرق مرتبة مرموقة في قائمة وسائل الانتحار. يندر أن تجد منتحرا أطلق الرصاص على نفسه في مجتمع كالمجتمع المصري لاقتصار ثقافة امتلاك الأسلحة النارية على بعض الأماكن النائية في بيئات قاسية قد لا يعرف فيها البشر رفاهية التفكير الزائد وامتلاك أفكار انتحارية. حالات الشنق تراجعت كثيرا، وربما تراجعت تلك الوسائل تحديدا لأنها تحتاج لإمكانيات وإعدادات خاصة وتصميم وإصرار وتخطيط مسبق من المنتحر. هل الانتحار في مصر يصل لمستوى أن يكون ظاهرة؟ نعود لإحصاءات الجهات الرسمية المصرية لنجد أن عدد حالات الانتحار في مصر بلغ 2584 حالة عام 2021، ونجد إحصائية أكثر خطورة أعدتها أمانة الصحة النفسية وعلاج الإدمان بوزارة الصحة المصرية، خلصت إلى أن 29.2% من طلبة الثانوية العامة في مصر يعانون من مشكلات نفسية، ويفكر 21.7% منهم في الانتحار. وحتى لا نظلم وزارة التعليم المصرية وامتحاناتها، لا يفوتنا بالطبع أن نشير لبعض الأسباب الدافعة لتلك الفئة العمرية للتفكير في الانتحار وسيلة للخلاص من الابتزاز الإلكتروني مثلا أو العنف الأسري، والتي تشكل ربما بيئة خصبة للتفكير في الانتحار عند السقوط في دوامة ضغوط الثانوية العامة والخوف من الرسوب أو المجموع المنخفض. ولكن معدلات الانتحار في مصر لا تعد عالية، نحو 5 لكل 100,000 شخص، بالمقارنة بنسبة الانتحار العالمية 9 لكل 100,000 شخص، والنسبة في البلدان المتقدمة والبالغة نحو 11 لكل 100,000 شخص. والمقصود هنا بالطبع حالات الانتحار التامة وليس المحاولات الفاشلة التي ربما ينقصها التصميم الكافي لإنهاء الحياة. وقد يعود السبب في انخفاض نسبة الانتحار في مصر إلى ما ناقشناه من قبل من الموروث الديني والاجتماعي، والذي يجعل الانتحار خيارا ممقوتا شريرا
يورث العار والجحيم. ووفقا لإحصاءات منظمة الصحة العالمية المنشورة في إطار دراسة أصدرتها ال NIH المكتبة الوطنية الأمريكية للصحة، فقد جاءت الوسائل المستخدمة للانتحار في مصر كالتالي: 70% عن طريق تسميم النفس بالطرق المختلفة، 13% بإشعال النار في أنفسهم، 6% غرقا، و6% بالقفز من أماكن مرتفعة، و4% شنقا، و2% بإطلاق النار على أنفسهم. وهي النسب التي تعزز ما ذكرناه سابقا من تراجع وسائل الشنق والأسلحة النارية بين المصريين. وفي ضوء الحقيقة الصادمة التي ذكرتها التقارير نفسها عن عدد المنتحرين الذي ارتفع من 3022 عام 2019 إلى 7881 حالة عام 2022، أي أكثر بكثير من الضعف. فإننا أمام ظاهرة تحتاج إلى تضامن المجتمع للحد منها، وتقديم الدعم الإيجابي لأصحاب الأفكار الانتحارية، وكذلك العمل بجدية على محاولة منعهم من الوصول السهل لوسائل الانتحار المفضلة. العوامل المؤدية للأفكار الانتحارية وأسبابها: لا يمكن أن نجمع كل من تراودهم الأفكار الانتحارية في سلة واحدة. الأسباب تتعدد والدوافع تختلف، وحتى الوسائل التي يشرع بها بعضهم أو على الأقل يفكر فيها أكثرهم عديدة. ما يشترك فيه المنتحرون جميعا في النهاية هو طبيعة الانتحار، كما أوردها إيميل دوركايم الفيلسوف وعالم الاجتماع الفرنسي في التعريف التالي: هو كل ميتة تنجم بنحو مباشر أو غير مباشر عن فعل إيجابي أو سلبي جرى تنفيذه بيد الضحية ذاتها. هنا يواجهنا اختلاف واضح بين من يختار الانتحار بفعل عنيف مباشر مثل قطع شرايين المعصم أو إطلاق الرصاص على نفسه أو الشنق، وبين العنف غير المباشر كمن يلقي نفسه أمام قطار أو يلقي نفسه من مكان مرتفع، وبين من ينتحر بفعل سلبي مثل الإضراب عن الطعام. كل واحد من هؤلاء يمتلك سمات تختلف عن الآخر، هي ما تحدد الوسيلة التي تراود الشخص لتنفيذ الانتحار، سواء فعلها أم تراجع في النهاية عن التنفيذ. وبما أن الوسائل تتباين بين كل ذوي الميول الانتحارية، فلا بد أن الأسباب التي تدفعهم للانتحار تتباين أيضا. هذه دراسة للانتحار بوصفه ظاهرة اجتماعية تفرق بين 4 أنواع من الانتحار تحددها علاقة الفرد بالمجتمع، وهي: الانتحار الأناني، يميز المجتمعات التي لا يكون فيها الفرد مندمجا تماما في الوحدة الاجتماعية الكبرى، يغلب على الأفراد الفردية والأنانية، يهتمون فيها بمصالحهم الخاصة، ويقودهم عدم الإشباع أحيانا للانتحار. الانتحار الإثاري، على العكس من سابقه، قد ينتحر الفرد في سبيل المجموع، مثلما يفعل أتباع رجل دين أو طائفة معينة بتناول السم جماعيا مثلا. الانتحار اللامعياري، ويحدث عندما تضطرب ضوابط المجتمعات المعتادة، فيحدث اضطراب إيجابي مثل انتعاش اقتصادي كبير يدفع الأفراد لإحداث تغييرات كبيرة في نمط حياتهم، وقد يسقط الفرد فريسة لجماعات تزيد من اضطرابه، أو في حالات الكساد الاقتصادي الشديد، وهذا مفهوم حين ينقطع الدخل المالي بسبب فقدان الوظيفة مثلا. الانتحار القدري، ويحدث على عكس النمط السابق عندما تزداد الضوابط الاجتماعية قسوة وقهرا، فيسقط الفرد فريسة لليأس أو لتيارات الفكر السوداوي. ما سبق يعطينا فكرة عامة عن تصنيف اجتماعي شهير لأنواع الانتحار يتناول المنتحر كفرد في جماعة، ويمكن تلخيصه كالآتي:
الاندماج في المجتمع عال، انتحار إثاري. الاندماج في المجتمع منخفض، انتحار أناني. الضوابط عالية، انتحار قدري. الضوابط منخفضة، انتحار لا معياري. ووفقا لتلك النظرة يقدم دوركهايم قائمة طريفة ومثيرة للاهتمام لأسباب الانتحار، من بينها ما يلي: الزواج المبكر يدفع الرجال بنسبة أعلى من النساء، وطبعا سيروق هذا السبب للرجال المتزوجين الذين يقنعون الفتيات بأنهم يعيشون مع زوجاتهم كالمنفصلين من أجل العيال. ابتداء من سن 20 يقل الميل للانتحار لدى المتزوجين من الجنسين عنه لدى غير المتزوجين. تقل نسبة الانتحار بين النساء عن الرجال، وهذه إحصائية صادمة للذكوريين طبعا. تقل نسبة الانتحار بين النساء غير المتزوجات عنها بين الرجال غير المتزوجين، وذلك لأنه في نظره الرجل يستفيد من الزواج أكثر من المرأة. تقل نسبة الانتحار بين الأرامل خاصة التي لديها أطفال عنها بين المتزوجات، وخاصة اللاتي لم ينجبن، وهذه ليست بالطبع دعوة لقتل الأزواج وقاية للزوجات من الانتحار. تقل نسبة الانتحار بين المتزوجين الذين أنجبوا أطفالا عنها بين المتزوجين الذين لم ينجبوا. تقل نسبة الانتحار كلما ازداد عدد أفراد الأسرة. تقل نسبة الانتحار على غير المتوقع في فترات الاضطراب السياسي والحروب. وإذا ما عدنا إلى حلبتنا المفضلة، حلبة علم النفس، نجده يرى أن الأكثر عرضة للاكتئاب هم النساء، والأكثر عرضة لاضطراب الشخصية الهستيرية والحدية هم النساء، واختصارا الأكثر ميلا للانتحار هم النساء. وهذا يخالف ما في دراسات علم الاجتماع وفقا لدراسة دوركهايم، ولذلك أرى أنه من الواجب إجراء المزيد والمزيد من الدراسات التي تربط علم الاجتماع وعلم النفس، بما يتيح المزيد من المساحة المثبتة التي يمكن أن نتحرك فيها بثقة أكثر لمساعدة من تراودهم الأفكار الانتحارية، وأيضا لنعرف المزيد من الإحصائيات التي تفرق بين حالات الانتحار التامة والحالات التي لم تكتمل. وبعد أن ناقشنا عوامل الانتحار من وجهات نظر مختلفة، سننتقل الآن لأهم النقاط التي استطعت حصرها في بحثي عن أسباب الانتحار. أولاً، أسباب مرضية. الأمراض النفسية والاضطرابات الشخصية ويندرج تحتها الكثير، والذي فصلناه فيما سبق من الكتاب. الأمراض العقلية مثل الاكتئاب والفصام، الهشاشة النفسية وضعف القدرة على مواجهة الأزمات والضغوط. الأمراض المزمنة التي تهدد الحياة وتقل أو تنعدم فيها احتمالات الشفاء، وتسبب آلاما مبرحة يصعب تسكينها. تناول بعض أنواع الأدوية التي تزيد من الهرمونات التي تسبب الاكتئاب ومن ثم الميول الانتحارية. ثانياً، أسباب بيئية واجتماعية. الضغوط الاقتصادية، وتشمل الأزمات الاقتصادية الخانقة التي تدفع للغلاء الشديد وفقدان الوظائف، أو بالمقابل الرفاهية الشديدة في بعض المجتمعات، والتي تدفع بعض الشباب إلى اعتناق الأفكار العدمية. الأزمات السياسية، التنمر، الإساءات الوالدية، الإساءات الجسدية مثل التعرض للتحرش، غياب التقبل من الآخرين، اضطرابات الهوية والميول الجنسية، تعاطي المخدرات، فقدان عزيز بالموت أو الهجر. العدوى النفسية، أعرفها على أنها كل السلوكيات والأفكار والمشاعر التي تنتقل عبر اللاواعي من الأسرة إلى الطفل، ليس فقط التوحد بهم أو التأثر بهم، ولكن قد يتم زرع معتقدات وأفكار وأيضا مشاعر داخل الطفل تستمر معه في الكبر
دون علم بأن هذه السلوكيات أو الأفكار أو المشاعر ليست خاصة به، وأن هذا ليس هو. أشرت في كتاب آخر إلى أنه لا يوجد أبناء مضطربون، يوجد آباء مضطربون، ولذلك فالتسليم بالأفكار والسلوكيات والمشاعر قد يتم لا شعوريا في التربية، وذلك يؤدي بنا إلى احتمالين: الأول هو أن الآباء يتمتعون بصحة نفسية جيدة ولذلك لا قلق عليهم، والثاني هو أن الآباء لديهم اضطرابات ومشكلات فكرية أو سلوكية أو ربما اضطرابات شخصية، وهذه هي العدوى التي تنتشر داخل الطفل فيصبح شخصا مصابا لا بد من تعافيه لكي يعيش حياة هادئة سعيدة دون شعور بالقلق والذنب والخزي، مثل وجود شخص في التاريخ الأسري أقدم على الانتحار، وجود شائعة أو انتشار لظاهرة الانتحار. الجفاف النفسي أعرفه بأنه نقص شديد في احتياج واحد على الأقل يجعل الشخص شرها ويسعى لإشباعه، ربما لا يكون واعيا بهذا النقص فيسلك سلوكيات غير مرغوبة أو مدمرة ولا يعلم ما الذي يحركه نحو هذه السلوكيات، فنجد خللا كبيرا في علاقاته الاجتماعية، وأيضا تكون علاقته بذاته لم تكتمل، ويشمل الجفاف النفسي جفاف العاطفة والوجدان وجفاف الحاجات غير المشبعة من الطفولة.